بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. الأخوات الكريمات، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وعواشر مباركة سعيدة علينا وعليكم الصحة والسلامة وما تمنيتو في حياتكم. هذا الرشمة هذه كنتو تعرفوها كيفاش كتخدم، كيفاش كتلصق في الكارفة. العبار ديالها عندك، في العبار ديالها 13 سنتيم زائد 3 سنتيم فين غادي نخلي لوفه باش نشد الخيط، والعرض من هنا لهنا، العرض هذا العرض هو باين واضح فيه 6 سنتيم زائد 4 سنتيم هي 10 سنتيم. هو هذا اللي خديت هنايا، ها هي هنا 16 سنتيم في الطول وفي العرض 10 سنتيم. يعني دابا شديته بالفنيت، دابا غادي نلصقها بالبرا والخيط. انتم الاخوات غادي نضربها كلها. نضربها كلها بالخيط باش ما تزهق لياش. طبعا اللي بغات تخدم شي بياسه مثلا كتاخذ القياس اللي بغات، يا نص طوق يا هو لا لتحت، المهم كتاخذ العبار ديالك اللي بغيتي. دابا انايا كنعطيكم الشونتيون وانتم يا تاخذوا القياس اللي بغيتو، يا على الطول يا على نص طوق، المهم اللي بغيتو. انا بغيت ديروها مثلا في الجناب ديال الرنده، كتاخذوا مثلا بغيتي ديري نص طوق راه كديري نص طوق، كتعبري من هنا وكتعبري من هنايا. وملي غادي نبغي نبدا عندي واحد اللبسه بغيت نبداها غادي نشاركها معكم ان شاء الله. باقي مازال ما كملتش ليها، دابا تسد الحوانت كمل ليها اللوينات اللي خاصينها ان شاء الله نبداها معكم. الاخوات راه واضح هادشي، تابع ليها ما تكملش، شدو مزيان. هاي الخيط كما كان الخيط. الله غادي نخدم فيها الزواقه، نوريكم ان شاء الله كيف الزواقه راه خدمتها معاكم، هما اللي غادي نخدم واحد اخر ثاني باش نوري لكم كيفاش كيتسلم منها الخيوط اللي باقي الاخوات اللي باقي ما عارفينش. انا كما وصيتوني شديها تاني من الوسط باش تثبتيها باش ما تزهقش لك الخدمة. شديها تاني من الوسط باش تجي الخدمة تثبت، باش هذه الكارده ما تبوقش لكم من الوسط. هاهي شدها من الوسط هكا شتي، باش ما تكوني كتخدمي ما تبوقش. الاخوات اللي ما فهمت شي حاجة تقولها لي، ما عنديش مشكل. مرحبا والف مرحبا. ان شاء الله تكونوا ردي معايا البال. صافي الاخوات، انا دابا غادي نركبها في المرمى. هادي كتكون وحده لتحت، ها هي، وتشدو هكا صافي، تركبو بحال هكذا. بعد كتزيرو بحال هكذا باش تثبت الثوب في المرمى. نتوما الثوب متخافوش منه بحال هكذا. صافي هاي دابا هكذا هي راسي، دابا هاي دابا راسي. بعد ان شاء الله نرجع معاكم اللي خدمت معاكم الطريقة ديال العقيق كيفاش خدمتو. دابا غادي ندير لكم هنايا خدموا انا نصاب سميتو هذيك الرشمه، وبنوريكم كيفاش كيتحيد الخيط باش كتبقى الرشمه زاهيه. يلا السلام عليكم، تنتلاقاو عاوتاني.